مهدي. سليم. الله يحييك مهدي، تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله يا وبركاته. ودي سليم، رانا تخربطنا مع ال vote هذا، راكم درتوا لنا مشكله. علاه يا اخي؟ حرنا واش نهضروا، ماشي ما ناش صايبين روحنا. انا تسمى انا حنقول لك واحد الكلام. نقول لك كلام ما عنده حتى علاقة بالك مع ال vote. هو حبيت نمد نصيحه. تفضل. لا لا، حبيت نمد نصيحة للصحراويين الغربيين. تاع الصحراء الغربيه. يا ودي كون ينعلوا بليس، ما يطلبوا لا استقلال لا والو، ملاح علاه حبوا يتفاصلوا مع المغرب وكذا، علاه والله غير يندموا عليها. هاو عندهم هذاك محمد عبد العزيز و l'équipe تاعو، نهار يحكموا فيهم يديروا اكثر ما داروا فينا. على هذه حبيت نمد نصيحه، ما نحبهمش يلحقوا للدرجة اللي وصلنا ليها حنايا. راك فاهم عليا يا اخي سليم؟ اي، هذا موضوع والله الموضوع. لا لا لا، ماشي يعني هذه جبتها باش نقول لك باللي ما احنا ما كاش حل خلاص، y a plus d'espoir. انا personnellement ما حتى espoir، غير الكذابين والسراقين، وما خلينا premier ministre و les ministres، هذه هضرنا وهضرنا هم يروحوا لل parlement كي تفوتين عليهم اسيدي، هم ولا في ال parlement هم كاع راقدين. انا شوفوهم كاع يديروا la sieste، يروحوا لل parlement يديروا la sieste، عم بالك يروحوا يهضروا يديروا la sieste، كي يفطن يرفد صبعه يقول راني مع القرار هذاك مشي. ما على بالهم لا بالشعب وعلى بالهم وين راهي صد الحالة كاع. وحبيت نهضر معاه عثمان البارح وقيله، parce que كان يهضر قال لك يجي الناتو وتجي يجوا des forces étrangères يدخلوا. وحنا واش يهمنا يا خويا تجي الناتو ويجي تجي فرنسا تجي المغرب؟ ما يهمناش حنا. استعمار استعمار يا هما يا بالك كي يجي استعمار تحسن الوضعية تاع الشعب، ماشي محال. هادو استعمار فوق الاستعمار. البطاطا يا عجب، الناس ما هضروش على اللحم، ولو كان يهضروا على اللحم كيفاه؟ هذه البطاطا يا اخي بطاطا، وكان يهضروا على اللحم وين يوصل وين ما فيها والله غير. يا مهدي، يا مهدي. اسمح لي سالم. يا مهدي. نعم. راك مقلق، راك مقلق بزاف يا صاحبي، شكرا.